صلاح، تعرف نفسي في ايه؟ تاري جورنان، اتفضلي. جورنال ايه؟ نفسي اروح عندكم البلد واتعرف على مامتك وتعمل معايا شغل الحموات القرشانات، وتقول لك دي معصعصه وبعرقوب وكل بويا في بويا. مش كنت تاخد بنت خالتك اهي من لحمك، وانا اقول لك ابعد عني، لا تحط ايدك عليا ولا تلمسني، تحرم عليا حرمانيه شافعي وحنبلي وملكي، الا لما تاخد لي حقي من الست الوالده وترد لي كرامتي وترفع لي راسي. هو انا ايه واخدني من الشارع؟ ده انا بنت ناس. صلاح، نعم. هتقول لهم انا مين وعرفتني منين وبشتغل ايه وابويا مين وامي مين؟